حبيت نوجه رسالة صغيرة برك لجميع واحد ما عندوش الكارطة تاع ال vote. آخر أجل راه يوم 26 أفريل. أنا ما نقولكش روح دير كارطة باه تنتخب عليا أنا، ولا نقول لك روح دير كارطة وروح تفوتي لأنه الجزائر مستهدفة وكذا كذا. أنا ما نقولكش الكلام هذا. أنا نقول لك العزوف تاعك هذا راح تخرج به مقاول في جلد تاع رئيس بلدية. نقول لك العزوف تاعك هذا راح تستنى نتيجة اللي سميتيها قبل ب5 سنوات. معليش، من حقك أنه ما يعجبك حتى مترشح، بصح واجب عليك أنه ما تخليش واحد انت ما قانعش به تخلي له الساحة فارغة. روحوا شوفوا رجال، شوفوا الناس النزهاء الشرفاء، وروحوا ديروا ال possible باه يترشحوا ووقفوا معاهم، لأنه يا جماعة الصح كامل، الصح كامل أو يبدأ منا احنا. السلام عليكم.